العالم برا مليان ضجيج وسرعة وأسئلة ما بتخلص، بس هون بمساحتي الخاصة بين ريحة طبخي اللي بتشبه هويتي وهدوء شوارع الزمالك اللي بتشبه أحلامي لقيت شغفي من جديد. أنا راما واشتقت لكم كتير. يلا نبلش فلوجي اليوم. مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ شو أخباركن؟ اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد من بعد فترة انقطاع طويلة. كنت شارية شوية مشتريات للعناية، بتعرفوني أنا بحب الشغلات البسيطة. هذا كريم بيستخدم للوش وكمان للإيدين، وكمان جبت جيلاتين حتى أعمل سكين كير للبشرة. رح أعمل ماسك للبشرة كتير كتير حلو، فوايده كبيرة، مقشر وبتحسوا عن جد بيشيل كل شي كل شي. يعني انتو مالكم محتاجين تروحوا لصالونات عناية لحتى تعملوا تقشير، مفعوله قوي جدا جدا. فأول شي حطيت تقريبا 3 معالق حليب، ضفتلها معلقة كبيرة قهوة، وراح ضفلها كمان من الجيلاتين الحيواني اللي أنا جايبته. هو نوع نضيف وبصراحة ما له أي ريحة أبدا، وحتى لو استخدمته يعني بالأكل ما له أي نكهة أبدا قوية. حطيتهم شوي بالميكروويف، دفيتهم لحتى الجيلاتين يتفاعل ويدوب مع المكونات. هلا هو بعد ما دفيته تقريبا 10 ثواني بالميكروويف، ما بياخد وقت كتير لأنه كميته مو كبيرة. هو سخن شوي، رح حطه بكاسة تانية اتركه هيك حتى يفتر، وبهالوقت رح أعمل بخار للبشرة حتى يفتح المسام، رح يعطيني نتيجة أقوى بكتير. حطيت ورد محمدي، بيعطي كتير هيك، يعني إذا عندكم حتى كمان بابونج كتير كتير مفيد للبشرة. طبعا يعني بقعد لي هيك شي 5 دقايق، وبعدين بيجي بحط بقى الماسك اللي أنا حضرته بفرده على وشي. كتير مهم إنه تحطوا الطبقة سميكة شوي لحتى تعرفوا بعد هيك إنه انتوا تقشروا. وطبعا ما تنسوا ايديكم، أنا أي ماسك بعمله لوشي كمان بحط منه على ايدي. البدايات الجديدة دايما تبدأ بلحظات هدوء مع النفس. المسؤوليات ما بتخلص بس بتفكري إنه أنتي لنفسك عليكي حق. ولحالي أنا لازم أرجع أهتم بتفاصيل صغيرة. هذا الوقت هو مساحتي الخاصة لحتى أستعيد توازني. ممكن بأول اليوم لو أنا حاسة حالي إنه أنا فاضية، أو بآخر اليوم. يعني اختاري الوقت المناسب لإلك، وإنما يعني ما تهملي نفسك، اهتمي فيها. هذا الوقت مساحتك انتي، لازم تخلقي مساحة خاصة لإلك. وكمان بدي أقولكم إنه اليوم يوم مميز جدا، لأنه مطبخي ناطرني بوجبة مفضلة عندي وعند عيلتي. فاستنوني لآخر الفيديو لأنه كمان في جولة بالزمالك اليوم، فيها مكان سحري سحري جدا راح تحبوه كتير. وآخر شي مرحلة الترطيب بعد ما أنا شلت الماسك. صراحة الكريم كتير خفيف وبيمتص بسرعة، بنصحكن عن جد تستخدموه. اليوم رح أحضر معكن المقلوبة بطريقة صحية وخفيفة، بس بنفس الطعم الأصلي اللي احنا تربينا عليه. المقلوبة بالنسبة لإلنا مو بس أكلة، المقلوبة هي سيدة المائدة عنا. كل حبة بتنجان فيها تحكي قصة وطن وذكريات ستي وجمعة العيلة الدافية. رح أعملكن معها سلطة كتير كتير مميزة ومنعشة، فخليكن مركزين معي للحظة قلب المقلوبة المنتظرة، لأنه هي اللحظة اللي بتحدد نجاح الوصفة كلياتها. مثل ما شفتوا أنا كنت مقطعة باذنجان لدوائر، دخلته على الفرن بعد ما دهنته بالزيت، وطبعا انشغلت شوي بالتصوير فلحقت الباذنجان كان راح يحترق. الحمد لله هو غمق شوي بس ما في أي مشكلة أبدا أبدا، وما حيأثر على الطعم على فكرة. بس ودهنت الوش مرة تانية ودخلته الفرن لحتى ياخد لون من الناحية التانية. طبعا بهالوقت أنا حاطة المادة الدهنية على النار مع فصين مستكة، وعم قلي البصل الجوانح. لازم يعني ما يتحمر كتير وما يستوي، يعني ياخد لون هيك ذهبي خفيف كتير.
طبعًا في شوي هيك وقعوا وهربوا فخلص أنا هيك قلّيت البصل، بتنجان جوّا الفرن، نيجي للمرحلة اللي بعدها، رح قلّي الدجاج اللي أنا يعني منضّفته تنضيفة معتبرة. أنا شاركتكن قبل هيك تنظيف الدجاج ويعني شغلات كتير حلوة على فكرة لازم تشوفوها، رح أترك لكم الفيديو بصندوق الوصف. رح ضيف هلأ بعد ما قليت الدجاج كتير منيح المواد العطرية اللي أنا باضيفها للشوربة اللي هو الهيل، القرنفل، ال ورق الغار، بعدين انزل بالمي السخنة. طبعًا حنحط الملح بالآخر والملح حسب الرغبة. وبعد ما طلعت البتنجان من الفرن والبصلة على جنب جاهزة، هلأ رح حضّر الرز. الرز عندي مغسول كتير ومنقوع، رح ضيفله من بهارات اللحمة 7 بهارات، ورح ضيفله فلفل أسود وقرفة، هاي هي التتبيلة الأساسية، ورح أحط طبعًا ملح، الملح حسب الرغبة، فيكن تستخدموا كلّه رز بسمتي، بس أنا عن نفسي باعمل ميكس بين البسمتي والرز القصير الحبّة اللي هو المصري. الرز البسمتي لحتى يحافظ على الفلفلة، والرز المصري وظيفته إنه هو يخلّي لي إياه على شكل قالب، يعطيه تماسك لإنه هو فيه نشويات. ضفت جزء من البصلة جوا الرز نفسه وهي تكة من عندي أنا، ونيجي بقى لطنجرة المقلوبة. أول شي أنا حطيت الدجاج، بتقدروا تحطوا ورقة زبدة تحت. أنا بهالوقت ضفت معلقة سمنة زيادة ومشغلة النار على العالي لحتى الدجاجة نفسها تتحمر ما يطلع متل المسلوق. حطيت طماطم طبقة، بعدين باذنجان، بعدين راح أحط رز، وبعدين راح أحط باذنجان، أنا باحب حطّه بالتناوب لحتى اللي ييجي ياخد من الرز بعد ما أقلب الطنجرة ياخدوا رز مع باذنجان، يبقى الباذنجان موزّع مع المقلوبة نفسها. أنا هي يعني نتيجة خبرة سنين صرت أحب إني أنا أعمله بهاي الطريقة. وبعد ما ضفت الشوربة حسيت إنه أنا محتاجة إني زوّد شوية مَيّة صغيرة تكّة، فزوّدت شوية مَي راح أغطّيه وأتركه على نار عالية لحتى يتشرّب. كتير أنا باحب التنوّع بالسلطات، لذلك قررت اليوم إنه أعمل سلطة تكون شوي مختلفة وفيها تجديد. استخدمت المكنة لحتى أسهّل على حالي الشغل، طبعًا أول شي الكرنب قطّعته بهاي الطريقة شايفين، حطيت اللي هي بتبقى بتعمل slices وكمان الجزر وخيار وبصل، هاي السلطة ما فيها طماطم، عن جد كتير مميزة، جربوها. المميز بهاي السلطة إنه الdressing تبعها مختلف تمامًا عن النمط التقليدي تبعنا، فأول شي ضفت كاتشب بيتي وراح أضيف عليه زيت زيتون ويعني معلقة صغيرة خل، ما رح كتر خل لأنه الكاتشب نفسه هو بيبقى فيه ملح، فيه سكر، وفيه كمان خل. طعمها بيجنن وبيفتح النفس، كتير طيبة. وإجت لحظة قلب المقلوبة، عن جد هي أكتر لحظة كتير ممتعة، حلوة، فيها دفى، شغلات كتير.
وبس هيك، فأنتِ لمّا بتلاقيها نازلة بهذا الشكل تعرفي إنِّك نجحتِ، الطنجرة ما فيها ولا رزّة واحدة لازقة، رغم إني أنا ماني حاطة ورق زبدة، كمان هي آخدة لون هيك تحميصة من فوق، فشوفوا بقى الطعم ما ألذه. جربوا المقلوبة بهاي الطريقة وقولوا لي رأيكم، وأنتم جماعة مقلوبة الباذنجان والّا مقلوبة الزهرة والّا بتحبوها مشكّلة؟ وبعد وجبة هالغدا الشهية صار لازم نطلع نغيّر جو بمكان شو بدي أقول لكم بيشبه الروح، فشو رأيكم آخدكم تمشاية بشوارع الزمالك؟ الزمالك بالنسبة لإلي هي رئة القاهرة، شوارعها فيها رقي، فيها هدوء، ما بيشبه أي مكان تاني. من وقت للتاني لما منحب أنا وزوجي ننزل نتمشى فمنروح نتمشى بحواري الزمالك. بدي أقولكن إنه فيها اكتشافات، أنا ما في مرة نزلت اتمشيت إلا واكتشفت اكتشاف رهيب، ومن ضمنه هذا الاكتشاف اللي اكتشفناه هاي المرة ونحن عم نتمشى بأحياء الزمالك، اسمه متحف الفن المصري. ما رح أقولكن إنه هو رجعني بالزمن لورا كتير، كان تغذية بصرية لروحي، يعني عن جد تحسّوا حالكم قاعدين عم تتفرّجوا على مقتنيات فنانين أنتم كنتوا تشوفوهم بالأبيض والأسود بالخمسينات، بالأربعينات، فيها مقتنيات عن جد كتير كتير حلوة، أنا كتير انبسطت. الفن هو اللغة اللي بتجمعنا كلّياتنا، فهذا المكان من أحلى الأماكن اللي أنا دخلتها، حسّيت حالي إني أنا يعني بلحظة هيك واقفة عم اتفرّج على مقتنيات عبد الحليم حافظ، باحس حالي أغانيه عم تتردد جوا عقلي، ذكريات الأفلام اللي كنت أحضرها لإله الأبيض والأسود، كتير هيك بتحسّوا إنه رجعتوا بالزمن لورا، عن جد بتحسّوا هيك روحكم اتغذّت فن راقي وجميل وحلو، عن جد رح أترككن هيك شوي تتفرّجوا وتستمتعوا بالمقاطع اللي أنا صوّرتها. الملحن الكبير سيد درويش. عقد صورة لعقد زواج سيد درويش وجليبة عرش الهانم. نغمة نعوان معلم فنان الشعب سيد درويش. ست أم كلثوم. كبير داوود حسني. عظمة نغمات أرنب إلى السماء. لا يبلغ المجد إلا سيد فطن لما يشق على السادات فعال. مقتنيات نبيل الألفي. فاكرة شنباته حقيقية. مسرح الفنانة سميحة أيوب. نسيتين. هيئة نجوم الفن سابو. سيد درويش. زمان. خلّصنا جولتنا بالمكان وبصراحة ما كان نفسي أمشي،
عن جد كتير كتير حلو وراقي جدًا. الحلو بمصر إنه هي بتحافظ على تراثها، فكرة إنه إحنا نحافظ على تراثنا عن جد كتير كتير مهمة. وهي العمارة اللي كان عايش فيها الفنان الراحل عزت أبو عوف الله يرحمه، وختامها مسك مع فنجان قهوة على ضفاف النيل، النيل اللي بيحضن أحلامنا. وهذا كان فلوج من أيامي البسيطة والمليانة حب. شكرا لأنكم استنيتوني شجعتوني ارجع. خبروني بالتعليقات شو أكتر جزء حبيتوه من الفيديو، المقلوبة ولا الجولة. ما تنسوا الاشتراك لحتى تكبر عيلتنا. بحبكن كتير، مع السلامة.